السلام عليكم ورحمة الله. النهارده هنتكلم عن موضوع كلنا كمصريين ممكن نكون مهتمين بيه، وهو ازاي نروح الكويت، او بمعنى اصح ايه هي الشروط ومتطلبات فيزا الكويت للمصريين. فلو حضرتك يهمك الموضوع وناوي كده ان شاء الله انك تروح الكويت، جهز كوبايه الشاي بتاعتك وتعالى ورايا. بعد سنة ونص اخيرا الكويت رجعت فتحت ابوابها للمصريين في ابريل 2024، وطبعا ده بقى مع شويه شروط وقيود علشان ما يتحولش الموضوع لاقامه غير شرعيه. يعني الناس اللي كانت عايزه تروح وتقعد هناك خلي بالك هتحتاج ورق كتير وتعهدات، ولو مش عارف حاجه عن الكلام ده اسمعني بقى للنهايه. اول حاجه الكويت بتوفر لك 3 انواع تاشيره او تاشيرات للمصريين. فيزا الزياره، يعني لو انت بتشتغل هناك وعايز تجيب مراتك وعيالك دي بتبقى كمان الفيزا المناسبه. تاني حاجه فيزا العمل، عايز تشتغل ما تقلقش هتحتاج كفيل وخلاص. فيزا الطلاب مثلا لو عايز تدرس دي بقى للناس اللي بتحب تتعلم وتعمل ابحاث مثلا عادي. لو انت عالم ذره مثلا مصري وعايز تدرس في الكويت فيزا الطلاب ليك موجوده. طب ايه الشروط بقى؟ لان الكويت مش بالسهل كده ان انت تاخد التاشيره منها، يعني لازم الكفيل هو اللي يجيب العيله، يبقى بياخد مش اقل من 400 دينار كويتي، وعلى فكره ده تقريبا حوالي من 1300 دولار. ولو عايز تستضيف عمك وخالك وخالتك بقى فخلي الكفيل بقى يكون بياخد 800 او حوالي 2500 دولار. مفيش تمدد للزياره ولا تستغل الموضوع، وحتى العلاج بيقول لك روح على المستشفيات الخاصه، لا حكومه ولا بطيخ. فما تجيش بقى كده وتقول انا بعيط وتعبان الحكومه هتساعدني، لا يا باشا هتدفع. طب لو انت عايز بقى تروح كده يعني تلتحق بعيلتك سهله، بس خلي بالك من الورق اللي هتحتاجه. يعني لو عيالك مثلا اقل من 13 سنه هتجيب جواز السفر الاصلي وصوره وسمة الدخول كمان وصور إقامة الأب والأم، وحوالي من 75 ل 100 دولار، ودي حاجة طبعا بسيطة. بس خلي بالك لو عيالك أكبر من 18 سنة الموضوع بيغلى حسب السن، خد ورقك وروح تسلمه بإيدك لأي جهة مسؤولة. نيجي بقى لتأشيرة العمل واللي الكل منتظرها. لازم يبقى معاك جواز السفر وصحيفة الحالة الجنائية اللي هي الفيش والتشبيه، وكل ما كان نظيف كل ما كانت فرصتك أحسن. ومش هتدخل طبعا إلا لما يكون عندك كمان الكشف الطبي واللي معتمد من المكتب الصحي الكويتي. اصل الموضوع ده كده بصراحه كبير، يعني مش مجرد بس انك هتحجز طياره وتقعد على البحر، لا طبعا لازم تتاكد ان جواز سفرك فيه المهنه كمان، ولو اي واحد بعت لك عقد من هناك او تاشيره تبقى سهلت عليك الامور كلها. في الاخر يا جماعه لو بنفكر كده ان احنا نروح الكويت فلازم نجهز نفسنا وورقنا كويس، وكمان لان الموضوع مش بس فيزا وخلاص، ده نظام وحسابات، ومش هينفع انك تروح من غير ما تكون عارف كل حاجه هناك. وكمان هتلاقي لينكات وارقام التواصل في الوصف تحت اسفل الفيديو ان شاء الله، ولو عندك اي استفسار سيبه في الكومنتات وانا هرد عليكم ان شاء الله. بس كده يا سيدي، السلام عليكم ورحمه الله.